السلام. خليل الكبير كسيبه. ها هذا داير 60000 درهم. 150 كيلو. بني مسكين البروش. ولاد فارس جماعة الحلة قريم سطات. لا ما نبيع اخي، يعطيني ما نبيعوش، ابغي نخليه تصيله. يعطيني الاولاد. تنطلقوا مع الغلم باش عمر منو الغلم. وما انا ما الزي فيه حاول يتصرد الزي. شنو كيخلي هاد الكسابه والشناقه كيعطيو هاد الاثمنه؟ يعني شنو هي المعايير اللي كيعتمدوهم عليها باش هي السولة هذا السرديد راس. يعني هذا ديال الكسيبه ماشي ديال الذبيحة. لا ماشي ديال الذبيحة، ديال الذبيحة بوحدو. ديال الذبيحة شحال وزن؟ كاين ديال الذبيحة 4000 درهم 5000 درهم.